وباعتبار أننا جميعا زوار ثامن الحجج الإمام الرؤوف صلوات الله وسلامه عليه، أختم كلامي بنقل هذه القضية. الإمام الرضا صلوات الله عليه ويا كريم، أنتم الآن ضيوف، كرمهم شعبة من كرم الله، رحمتهم شعبة من رحمة الله. أنتم جايين ضيوف عند هذا الإمام. عائلة يجون إلى مشهد في أيام الأعياد، هاي العائلة مو هواية مقيدة، يجون إلى